انا عمري ما كنت مجرمة. انا كنت ارملة ومعايا عيال صغيرة، وما كانش فيه في جيبي ولا جنيه، وعندي ايجار متأخر، وطلبات عيال صغيرين ما بتخلصش. نزلت اشتغلت واتبهدلت، ولما ما قدرتش ادفع قررت ان انا اسيب شقتي واشوف شقة تانية ارخص. ما كنتش اعرف ان الشقة الارخص دي هي اللي هتوديني لكل اللي جاي. الراجل اللي قالي انا جنبك لو محتاجة اي حاجة هو نفسه الراجل اللي فتح عليا باب انا ما كنتش عايزة البيبان دي تتفتح. هو نفسه اللي خلاني انزل حاجات ندمان عليها، وهو نفسه اللي هددني انه يفضحني. وفي لحظة ضعف وقهر قراري كان اقرب من اي عقل. ودي حكايتي، من ارملة غلبانة بتجري على عيالها عشان تأكلهم، لنهاية اتكتبت عليا بسبب ضعفي وقلة حيلتي. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. قصتنا دي قصة حقيقية وحصلت بالفعل. مبدئيا كده في الاول انا احب اشكركم جدا على كل الناس اللي بتقف جنبي وبتدعمني وتحط اللايك وتعمل سبسكرايب للقناة، واللي بيشيروا الفيديوهات مع اصدقائهم وحبايبهم. شكرا جدا ليكم ولدعمكم. الفترة دي صعبة على القناة جدا، بس ان شاء الله هنطلع منها على خير. يلا بينا نبدأ قصتنا. وقصتنا بتقول: انا اسمي سهر، متجوزة وعندي 30 سنة، عندي بنت وولد. جوزي اسمه خلف، عنده 39 سنة، شغال عامل باليومية. وحياتنا كده يا دوبك ماشية على القد قوي، يا دوب يعني ندفع الإيجار بتاع الشقة والأكل والشرب وكده يعني، وهي ماشية بالعافية. أهله بصراحة كانوا بيساعدونا باللي بيقدروا عليه، هما كمان ظروفهم ما كانتش أحسن حاجة، بس أهو كانوا بيساعدونا شوية. اللي يجيب لي إزازة زيت، واللي يجيب لي شوية سكر، واللي يجيب لي شوية رز على مكرونة للعيال، وهي الدنيا كانت ماشية. لحد ما ولادي كبروا ودخلوا مدرسة، الظروف وقتها بقت أصعب شوية. يعني اللي عاوز درس وإيشي مصاريف مدرسة وإيشي كراسات وكتب، ما كناش عارفين نعمل ايه. حتى خلف يا حبيبي بقى طول الوقت شغال، والشغل كان فوق طاقته، من الشغلة دي للشغلة دي، عشان بس يعرف يسد إيجار الشقة. ما احنا كنا عايشين إيجار جديد وبندفع شيء وشويات في الشقة دي، غير المية والكهرباء، لحد ما ضاقت علينا قوي. قلت له: بقولك ايه يا خلف، انا لازم انزل اشتغل معاك او زيك اي شغلة. قال لي: هتشتغلي ايه؟ انتي كمان تعرفي تشتغلي ايه؟ قلت له: اي حاجة، المهم نلاقوا ناكله، ان شاء الله حتى انضف بيوت. قعد يقول لي: طب والبيت والعيال ومدرستهم هتعملي ايه في كل ده؟ قلت له: ولا حاجة، هخليهم يطلعوا من مدرسة يروحوا على ماما، ولما ارجع ابقى اخدهم. وافق انت بس وانا مرتبة كل حاجة. قال لي: خلاص ماشي، بس انتي هتعملي ايه يعني؟ هتمشي في الشارع تقولي مثلا انا بنضف بيوت وكده؟ قلت له: لا طبعا، انا اعرف واحدة مامة صاحبة ياسمين بنتنا في المدرسة بتشتغل الشغل ده وبتسيق سلالم كمان، هكلمها واخليها تساعدني يعني، وتقولي الناس اللي هي بتشتغل معاهم وتدل الناس دي عليا. ساعتها لقيته قلقان ومش متحمس قوي للفكرة. قعد يقولي: بلاش يا شيخ، بلاش حد من صحاب عيالنا، احنا مش عاوزين حد يعير عيالنا بحاجة ولا بشغلنا، احنا كده مستورين ومحدش عارف عننا حاجة. شوفي حد غريب احسن. قلت له: يعايروا عيالنا بايه؟ احنا شغالين ايه؟ احنا شغالين شغل شريف، والشغل مش عيب ولا حرام، قلة الشغل هي اللي عيب. هو ان اقعد استلف من ده ومن ده؟ هو انا اصلا فيا صحة واقدر ان انا انزل واشتغل واجيب قرش؟ لقيته بصراحة فرح بكلامي قوي، وقال لي: الصراحة عندك حق. وفعلا تاني يوم بعد ما العيال نزلوا المدرسة وخلف نزل على شغله، انا اتصلت بصاحبتي دي قلت لها انا محتاجة منك خدمة. قالت لي: قولي يا حبيبتي، عينيا. قلت لها انا محتاجة اشتغل في البيوت، انضف، اعمل اكل، اغسل سجاد، اي حاجة، المهم يعني اجيب قرش على القرش اللي بيجيبه خلف، وهو نعرف نعيش شوية. لقيتها فاجئتني وقالت لي: والله يا بنتي انتي بنت حلال، دي الست اللي انا بشتغل معاها كلمتني امبارح وكانت عاوزاني اروح لها، بس انا بصراحة معايا شغل تاني واعتذرت لها
حتى ساعتها طلبت مني ان انا اشوف لها حد كويس واكون بثق فيه. والله انتي مرزقة يا سهر، انا هكلمها دلوقتي وارجع ارد عليكي. وبعد شوية لقيتها كلمتني وعطتني العنوان وقالت لي روحي لها، هي مستنياكي. بس مش هوصيكي بقى، دي اهم واحدة انا بشتغل عندها، عاوزاكي تشرفيني. قلت لها ما تقلقيش، ان شاء الله هعمل اللي هي تطلبه بالظبط. وساعتها لبست بسرعة وجريت على العنوان اللي هي قالت لي عليه. فتحت لي ست كبيرة في السن. قلت لها انا اللي بعتني سعاد. اتعرفت عليا ساعتها. قلت لها انا اسمي سهر، ودخلتني وعرفتني شغلي اللي هعمله. كان باين عليها قوي ان هي ست مبسوطة جدا من البرج اللي هي ساكنة فيه، ولا الشقة الفخمة من جوه، اخر حلاوة يعني. وقتها عملت شغلي اللي طلبته مني، وساعتها طلبت منها ان لو اي حد محتاج شغل يعني ان هي تقوله عليا وتدل الناس عليا يعني. وحكيت لها ساعتها ظروفي كلها، وكمان قلت لها ان حضرتك اول حد انا اشتغل معاه. قالت لي حاضر يا بنتي، هاتي رقمك وانا هكلمك لما سعاد تكون مشغولة او تعتذرلي، هكلمك انتي تجيلي على طول. وعطيتها رقمي، وهي بصراحة عطتني حسابي واكتر كمان من اللي انا طلبته. ومن بعدها بقيت كل يوم والتاني الاقي رقم بيكلمني، حد عاوز تسيق سلالم، واللي عاوز غسيل سجاد، واللي عاوز تنظيف بيوت، وهو كده. هو بقت الدنيا ماشية معايا كده، وكنت بروح لأي حد يكلمني باخد اللي فيه النصيب. معلش انا بحكي لكم كل التفاصيل دي عشان تعرفوا انا كنت ايه من الاول. ما كنتش وحشة، انا كنت بجري على لقمة عيش عيالي، واللي حصل بعد كده كله كان بسبب ضعف وقلة حيلة. مع الوقت ناس كتيرة عرفتني، والشغل زاد، والدنيا اهي بقت ماشية احسن من الاول بكتير. لحد ما في يوم وانا في الشغل تليفوني رن، لقيت رقم غريب. رديت لقيت مستشفى، بيقولي انتي زوجة خلف؟ قلت له اه، مين معايا؟ قال لي احنا مستشفى كذا كذا. قلت له في ايه، ماله خلف؟ قال لي يا ريت حضرتك تيجي دلوقتي على طول، احنا اخدنا رقمك من تليفونه وعرفنا اسمك من بطاقته، اسمه هو من بطاقته. ساعتها قلبي اتقبض. قلت له في ايه طيب طمني. لقيت عطاني عنوان المستشفى وقال لي لازم حضرتك تيجي دلوقتي حالا. سبت اللي في ايدي وساعتها وطلعت اجري على هناك. واول ما وصلت قالوا لي ان خلف جالهم في حادثة كبيرة على الطريق، وللأسف كان متوفي ساعتها. طبعا مش قادرة اوصف لكم احساسي وقتها كان عامل ازاي. رجلي ما كانتش شايلاني، الدنيا سودت في وشي. هعمل ايه انا في الدنيا لوحدي؟ ولا هعمل ايه في عيالي؟ ولا هأكلهم ازاي؟ ولا هشربهم منين؟ ولا هعلمهم ازاي؟ ما كنتش عارفة افكر في اي حاجة. فجأة حسيت ان الدنيا عينيا مش شايفة منها ورجلي مش شايلاني. ساعتها اتصلت على اهل خلف على طول، قلت لهم يجولي على المستشفى. وفعلا جولي، والمستشفى اتقلبت صوات وعياط. وبعدها خلصنا كل الاجراءات، واحنا اصلا مش مستوعبين اللي حصل، ولا مستوعبين اي حاجة حصلت دي ازاي وفجأة كده. وعدت ايام العزا. هو طبعا كل اللي كان عارف الظروف اللي احنا فيها وظروف خلف يعني وظروفنا، كان كله بصراحة واقف جنبي، الجيران واهلي واهل خلف، اللي كان يجيب لي خضار واللي يجيب لي فرخة، اللي يجيب لي شوية لحمة، اللي يجيب لي حلويات للعيال، واللي يجيب لي طلبات عموما للبيت يعني. بصراحة ما حدش كان سايبني خالص، لا من اهله ولا من اهلي ولا من الجيران. وطبعا بعد فترة زي ما احنا كلنا فاهمين وعارفين ان اللي بيساعد ده وبيقف بيكون فترة كده وخلاص، فترة المصيبة بمعنى اصح، وبعد كده كل واحد بيتشغل في حاله وفي حياته. هو انا بقى ساعتها ما كنتش عارفة هعمل ايه، خصوصا ان جوزي ما كانش عنده معاش ولا دخل ولا اي حاجة اقدر اعيش منها انا وعيالي، ولا عارفة حتى هنزل شغلي ازاي. وقتها ما كانش فيه غير حل واحد، ان انا اروح اقعد عند امي وانزل الشغل من عندها واسيب العيال معاها في البيت. بس ساعتها بقى اول ما قلت كده ابويا رفض وقعد يزعقلي وقال لي ما ينفعش الكلام ده، انتي لسه عندك شهور عدة، اصبري يا بنتي عدتك تخلص وبعد كده بقى انزلي شغلك.
ما انتي كده كده لازم هتشتغلي وهتعيشي. ازاي يعني هتصرفي على عيالك وتأكلي عيالك؟ امي كمان قالت لي انتي عندك يا بنتي مدارس ومصاريف قد كده، هو مفيش يا بنتي بيت بيقدر يفتح بيت. ان كنا احنا ولا بيت حماكي مش هنقدروا نسدوا على مصاريفكم ولا نقدروا عليها، احنا يا دوبك مكفيين نفسنا وعايشين بالمعاش بالعافية. والصراحة هما كان عندهم حق، لان هما فعلا كانوا يا دوبك مكفيين نفسهم. بس الفترة دي انا ما قعدتش فاضية، فترة العدة بتاعتي جبت بقى شغل في البيت وبدأت اعمل شغل من البيت، بقيت اجيب خضار وانضفه في البيت واخلي صاحبتي تبيعه للناس الموظفين اللي هي شغالة معاهم وتجيب لي الفلوس لحد ما العدة خلصت. وبعدها بدأت انزل شغلي من تاني. ما كانش عندي حلول تانية، والإيجار تقيل عليا قوي وما كنتش عارفة هسده ازاي. وقتها قلت انا لازم اشوف شقة تانية، شقة صغيرة يكون إيجارها أقل من دي شوية، ونفس الوقت تكون على قد انا وعيالي، ان شاء الله حتى تكون أوضة وصالة او حتى تكون أوضة بس، ويكون فيها كل حاجة في قلب الأوضة دي. وبدأت فعلا ساعتها أدور على شقة، وبعد فترة لقيت شقة. وأخيرا الشقة اللي لقيتها مناسبة ليا كانت بعيدة شوية عن منطقتي اللي أنا كنت ساكنة فيها وعن بيت أهلي وبيت أهل خلف، بس بصراحة كان سعرها مناسب ليا جدا. نقلت فيها على طول وبدأنا نعيش حياتنا أنا وعيالي. بس هنا بقى كنت مجبرة أنزل شغل، مش هعرف أودي عيالي عند أمي عشان مشوار يعني من الشقة الجديدة لغاية أمي، وهصرف مواصلات قد كده. قررت ساعتها ان انا هسيبهم في البيت يروحوا المدرسة ويرجعوا يقعدوا في بيتنا لغاية ما انا اخلص شغلي واروح لهم، يخلصوا اللي وراهم ويخلصوا مذاكرتهم عبال ما انا ارجع واعمل الغدا ونتغدى. وفي يوم وانا في الشغل اتصل بيا رقم غريب وبيقولي تعالي بسرعة على البيت الحقي عيالك. ساعتها ما حسيتش بنفسي، رميت كل اللي في ايدي ونزلت اجري. واول ما وصلت لقيت ناس كتيرة قوي ملمومة في الشارع وعلى السلم وعندي جوه الشقة، كلهم معرفهمش، مفيش حد فيهم اعرفه، كلهم ناس غريبة. دخلت اصوت واقول لهم في ايه، عيالي مالهم؟ طلع لي واحد من الأوضة جوه، هو قال لي ما تخافيش، ولادك اهم نايمين في السرير كويسين، انا جارك في الشقة اللي جنبك. سمعت العيال بيصوتوا وكسرت الباب عليهم، لقيت النار ماسكة في المطبخ، بس الحمد لله ساعتها سيطرنا على النار وما طلعتش للشقة كلها. وساعتها لقيته قاعد يبصلي نظرات غريبة ويبص ويتكلم بطريقة غريبة ويقرب ويقولي انا خدت رقمك من العيال معلش عشان اكلمك. ساعتها شكرته على اللي عمله معاهم، بس ما كنتش مرتاحة ابدا لتصرفاته ولا لنظراته ولا لأسلوبه، خصوصا بقى لما قعدت مع العيال بعد ما كله مشي وعرفت منهم ان هم حكوله يعني كل ظروفنا وكل حاجة عننا، وقالوا له ان بابا متوفي وماما بتشتغل عشان نعرفه ناكله. ساعتها فهمت نظراته دي ليه. وبعد ما مشوا كلهم الناس اللي كانوا موجودين في البيت، بالليل لقيته بيخبط يطمن على العيال. قلت له ان هما كويسين الحمد لله، سامحني معلش مش هقدر اقولك اتفضل. قال لي انا بس كنت عاوزه اطمن عليهم، وعموما انا جنبكم لو احتجتوا اي حاجه في اي وقت انتي او العيال خبطوا عليا. قلت له شكرا. هو انا دخلت ساعتها للعيال وكنت مرعوبه من اللي حصل لهم، بس ساعتها قلت ان انا هقعد معاهم ومش هنزل شغل تاني الايام دي، لاني فعلا كنت اترعبت عليهم وكنت خلاص اعصابي بايظه مش هعرف انزل اشتغل. قلت ما فيهاش حاجه لما اقعد يومين اجازه معاهم، هما كمان زمان اعصابهم بايظه من الخضه اللي خدوها. وتاني يوم لقيت الباب بيخبط، رحت افتح وانا بلبس البيت عادي، لقيته سيد جارنا. قال لي انا قلت اجيلكم بدري شويه عشان ترضي يعني بالنهار كده ترضي تخليني اقعد مع الولاد شويه، ده انا قلقانه عليهم قوي من امبارح. قلت له اتفضل هما جوه وصاحيين. وقتها قعد وعرفني بنفسه وقال لي ان هو مش متجوز وان هو عايش لوحده ومشارك واحد صاحبه في كافيه. معرفش ليه ساعتها سألته انت مش متجوز ليه، لقيته بيقولي
ان هو اتجوز 3 مرات وطلق. قلت له ليه طلقتهم؟ قال لي عشان مش بخلف. ما حبيتش اظلم حد معايا، صعب عليا نفسي. ساعتها صعب عليا هو، وحسيت ان قربه من العيال بسبب كده. ساعتها من غير تفكير ندهت على العيال، قلت لهم تعالوا اقعدوا مع عمو، وجم قعدوا معاه. وهو كان جايب معاه كيسة حلويات كبيرة ليهم، هو جايب كمان سكر وشاي وطلبات للبيت. ما كل الحاجات اللي كانت في المطبخ تعتبر اتحرقت. ولقيته جايب معاهم جردل كده فيه بوية. قلت له ايه ده؟ قال لي انا مكلم صنايعي بكرة هيجيلك يعملك المطبخ مكان الحريقة يعني. ساعتها صعبت عليا نفسي قوي، وفضلت اعيط واشكره، وهو كان مصمم ان دي حاجة بسيطة قوي. وساعتها فضل يقول لي كلام حلو قوي، قد ايه انا ست عظيمة ومكافحة، ويقول لي كفاية اصلا شقاكي وتعبك على ولادك، وانتي سنك لسه صغير، ده انتي واحدة غيرك كانت سابت العيال لأهل أبوهم واتجوزت وشافت حياتها. كلامه ساعتها شجعني ان انا اكمل زي ما انا، وافضل مكافحة، وافضل شد على عيالي، وافضل اصرف واروح واجي عشانهم. وفي نفس الوقت كلامه شدني له، قلت له شكرا انك شايفني كده واهتميت بينا. ساعتها قال لي انا جنبكم، لو احتجتوا اي حاجة قولولي بس، وعطاني رقمه كمان، وقال لي اكلمه اي وقت لو محتاجين اي حاجة. وعدى يومين وانا رجعت الشغل تاني، بعد ما اطمنت على عيالي ان هما بقوا كويسين، وان سيد ده على طول من وقت للتاني كان يخبط يسأل عليهم وانا في الشغل. هو بدأ واحدة واحدة يقرب لهم ويقرب ليا. اوقات كتيرة وانا في الشغل الاقيه اتصل بيا يسأل عليا، ويجيب حاجات للبيت للعيال وانا مش موجودة. بدأت اتشد لحنيته وجدعنته يعني معانا، وبالذات مع عيالي. لحد ما جت علينا فترة كورونا انتشرت جامد، وانا ساعتها اخدت الفيروس وتعبت قوي، وقعدت في البيت الوقت ده، وما كانش معايا ولا جنيه في قلب البيت، ولا حتى اشتري برشامة اتعالج بيها. ما كنتش عارفة اعمل ايه، اللي جاي من شغلي بيتصرف في نفس اليوم، ما بلحقش حتى تاني يوم يبات، واهلي يا دوبك عايشين بالعافية. ما كانش قدامي غير سيد، ويا ريتني ما طلبت منه حاجة. وقتها طلبت من سيد فلوس سلف، وبصراحة هو متأخرش عليا خالص، وعطاني الفلوس اللي انا طلبتها بالظبط، وعرض عليا كمان ان وقت ما اكون محتاجة اي حاجة اي فلوس هو هيجيبها لي على طول. وقتها انا كنت خايفة على ولادي قوي من العدوى اللي عندي، لان انتوا عارفين وقت كورونا كان كله بيتعدي بسرعة قوي. ساعتها بعتهم عند امي لحد ما خف، وفضلت الفترة دي قاعدة لوحدي. الفترة دي كل طلبات البيت سيد كان بيجيبها، ويتصل دايما يسأل عليا، وفي مواعيد الدواء الاقيه بيرن عليا بيفكرني بميعاد الدواء، لحد ما بدأت اتحسن. وهو الفترة دي كان قريب جدا، اقرب من اهلي يعتبر، ما كانش مقصر خالص. لحد ما في يوم اتكلم كلام حلو، واليوم ده المفروض انه كان عندي مشكلة في السباكة، وكنا قاعدين مستنين السباك، وفي لحظة من غير اي تفاصيل اتكسرت كل الحدود، وفجأة بدأ طريق عمري ما كنت مخططاله، ولا كنت متوقعة ان امشي فيه خطوة واحدة، وما كنتش عارفة اخرتها ايه، بس فضلت ماشية، وكأني بقيت واحدة تانية خالص غير انا. الفترة دي لما جيت ارجع شغلي ناس كتيرة رفضوا يدخلوني بيوتهم، ومش انا بس، هما كانوا رافضين يدخلوا اي حد بيوتهم، لان فترة كورونا الناس كلها خافت، وخصوصا كبار السن، وانا شغلي يعتبر كان مع كبار السن، وكلهم كانوا عارفين ان انا جاتلي كورونا، كله خاف مني. وقتها ما كنتش عارفة اعمل ايه، هو اللي هسد فلوس سيد ازاي، هو اللي هعيش ازاي. الفترة دي كنا قريبين جدا وبنتكلم على طول. حكيت له مشكلة شغلي، وقلت له انا مش عارفة هتصرف ازاي، ولا هدفع الايجار منين، ولا هسد فلوسك منين، ولا هصرف على العيال منين، ولا هفتح البيت ازاي، انا مش عارفة اعمل ايه. لقيته ساعتها بيقولي ما تشيليش هم، واتكلم في حاجة فتحت ابواب ما كنتش اتمنى ابدا ان هي تتفتح.
قال لي انا عندي شغل يكسبك فلوس كتير. قلت له ايه هو ده؟ قال لي انا بشوف قنوات كتير بتعمل تنظيفات وحاجات كده وترويق بيوت يعني بطريقة مختلفة. استغربت كلامه، قلت له ايه الهبل ده؟ وبعدين ايه اللي انت تقصده يعني؟ قال لي انا هعمل لك قناة، هو انا اللي هعمل المونتاج وهعمل كل حاجة تخص النت. وقتها فهمت قصده بالظبط من غير ما يقول. قلت له لا طبعا مستحيل. قصده كان باين من كلامه من غير حتى ما يتكلم. لقيته قاعد يضغط عليا بالفلوس بتاعته، هو يقول لي هتسدي فلوسي منين وانا محتاج فلوسي. هو قاعد يقول لي وهتدفعي الايجار منين، ده صاحب البيت هيكروشك تاني يوم لو ما دفعتيش الايجار. ساعتها فضل يقفلها في وشي ويقول لي الشغل ده فلوسه كتير، ليه ترفضي؟ انا كده كده عامل حسابي هأجر مكان تاني، عشان يعني لو اهلك شافوا. قلت له مش فاهمه ايه الغرض اصلا. قال لي دي قنوات ناجحه جدا ومشاهداتها عاليه وارباحها كمان كبيره قوي، بس انتي اسمعي كلامي، والشقه دي بدل ما هي هتبقى ايجار بكره تبقى تمليك واحسن واكبر. وقتها قلت له لا، وفضلت مصممه على كلمه لا. بس هو كان عامل زي الشيطان بالظبط اللي لما يمسك دماغ بني ادم. فضل يزن عليا ويقول لي هيبقى عندك فلوس في البنك، وهيبقى عندك بدل الشقة 2 و3 وكلهم تمليك، وليلة كبيرة قوي. انا ما كنتش قادرة اصدق كلامه، هو ده بجد؟ كنت في حالة صدمة وفي نفس الوقت متفاجئة لحد ما وافقت. وفعلا بعد كام شهر بدأنا نكسب فلوس، وسبت شقتي دي واشتريت شقة تمليك. حتى عيالي نقلتهم من مدارسهم ودخلتهم مدارس تانية لغات، والأرباح ساعتها كانت بتتقسم بيني وبينه. بس بعد فترة بدأت أتعلم كل حاجة لوحدي، وتعلمت كل حاجة عن النت، وبقيت أدخل أتابع الأخبار وأشوف الأخبار. وفي مرة وأنا بقلب على النت ظهر قدامي فيديو إن قنوات كتيرة اتقفلت واتقبض على أصحابها من غير أي تفاصيل، انتوا فاهمين طبعا. ساعتها اترعبت وخفت وقررت إن أنا هتوب وارجع عن ده نهائي. بس سيد زي ما قلتلكوا كان عامل زي الشيطان لما يمسك ودان بني آدم، ما كانش سايب لي أي فرصة للرجوع ولا الندم حتى. بس المرة دي خلاص قلت مهما حصل أنا مش هرجع تاني. وساعتها حكيت له كل حاجة عرفتها. بس الغريبة ان انا لقيته ما اعترضش، هو قال لي براحتك. فكرته فعلا خلاص مش هيقول حاجة، بس لقيته الطمع مالي قلبه من القرشين اللي معايا. قال لي خلاص انا موافق بس بشرط. قلت له ايه هو؟ قال لي هتشاركني في الكافيه، انا في محل جنبي عاوز اخده وافتحه على الكافيه بتاعي عشان اكبر المكان. ساعتها وافقت، بس قلت له انا مش عاوز اقعد في البيت من غير شغل، انا عاوز انزل اشتغل، وهشتغل في الكافيه اقعد كاشير. ساعتها هو كمان وافق وشاركته فعلا ونزلت الشغل معاه، ومسحت كل حاجة، ومسحت كل حاجة من تليفوني ومن دماغي ومن ذاكرتي نهائي. الفترة دي نفسيتي كانت اتحسنت جدا، لاني كنت شغالة ومتابعة شغلي وفي مكاني ومتابعة الشغل بنفسي. لحد ما عدى وقت كبير وكان في زبون دايما بيجي المكان يقعد شوية وياخد قهوته ويمشي. بس كان باين عليه قوي اعجابه بيا، نظراته كانت قايلة كل حاجة. لفت نظري شكله واهتمامه، شكله غني جدا وشكله محترم قوي قوي وابن ناس. وفي يوم وهو بيحاسب اعطاني رقمه وقال لي كلميني ضروري. فرحت قوي بصراحة، لانه شكله زي ما قلت لكم محترم، ما خفتش منه خالص. بالعكس، ده انا كنت عندي فضول عالي جدا ان انا عايزه اعرف هو عايز ايه. هو اول ما روحت اتصلت بيه، قلت له انا كاشير الكافيه اللي انت عطيتني الرقم، خير عاوزني ليه؟ لقيته بيتعرف عليا وقال لي اسمه معتز، وان هو من غير لف ولا دوران انا معجب بيكي، هو عاوز اتجوزك. قلت له كده على طول من غير ما تعرف اي حاجه عني؟ لقيته قال لي لا،
مين قالك ان انا معرفش حاجة عنك؟ انا سألت عليكي وعارف عنك كل حاجة، وعارف انك ارملة وعندك بنت وولد، وانتي اللي بتصرفي على عيالك. فرحت قوي ساعتها ان انا لسه مرغوب فيا ولسه ليا قيمة يعني. عرفت منه هو كمان ان هو مطلق ومعاه ولد. فرحت قوي ان اخيرا هبعد عن الغلط، وهبعد عن كل حاجة وحشة، وهبعد عن كل حاجة كنت مجبورة عليها، وعن الشيطان اللي اسمه سيد. قلت له اديني بس فرصة ان انا افكر. وقفلت معاه وكلمت سيد ساعتها، حكيت له كل حاجة، وقلت له انا خلاص موافقة على عريس وهتجوز، وقلت له لازم تبعد عن طريق نهائي. وقتها لقيت شيطان اللي بيتكلم مش بني ادم. قال لي انسي الموضوع ده، وفضل يزعق لي كتير. ولما لقاني مصممة هددني بكل حاجة. هو قال لي هخلي اهلك يتفرجوا، وساعتها قلت له كل حاجة اتمسحت، والقناة كمان. قال لي لا يا حلوة، انا كنت عامل حساب يوم زي ده، ومحتفظ بنسخ تانية عندي، وهعرف العريس كمان عن كل حاجة عنك وعن مصدر فلوسك. ساعتها فضلت اعيط والطم واقول له حرام عليك، انت بتعمل كده ليه؟ انا عملت لك ايه لكل ده؟ انا واحدة جوزها مات والدنيا جت عليا جامد، وضعفت وندمت وتبت، ارحمني وابعد عن سكتي خالص. قعد يتريق ويقولي خلاص خلاص صعبتي عليا، انا هوافق بس بشرط. العريس ده غني جدا، وانا عارفه على فكرة لانه زبون قديم في المكان. عاوزين نقلبه في قرشين، وبعدها هبعد عن طريقكم خالص. قلت له عاوز ايه يعني؟ لقيته بيتكلم كلام خارج الحدود خالص، فيديو، تليفون. بعد كده اسلمه الحاجة دي وهو هيطلب مقابل من معتز. ساعتها سكت وقلت له سيبني افكر. بعدها بطلت اروح الشغل خالص، قعدت كذا يوم ما بروحش الشغل، وفي نفس الوقت كنت عمالة افكر انا هعمل ايه، وانا لوحدي وضعيفة ومش هقدر على مجرم زي سيد ده. وبعد كام يوم لقيته جاي يسألني فين اللي قلتلك عليه. قلت له مفيش حاجة انت قلتلي عليها، وانا مش هعمل اي حاجة، وبطل طمع حرام عليك، ما انت معاك فلوس تكفيك لحد ما تموت. ساعتها لقيته اتعصب عليا وفضل يزعق جامد، وانا فضلت ازعق وما همنيش منه، ما كنتش خايفة، كنت خلاص عايزة اقطع اخر حاجة بيني وبينه، كنت خلاص جبت اخري. وهو يزعق وانا ازعق ويقول لي انتي نسيتي نفسك؟ نسيتي نفسك ولا ايه؟ ده انتي ما كنتيش لاقيه تاكلي، دلوقتي بتعارضي وتعلي صوتك وبتزعقي لي كمان. وبعدها نزل فيا ضرب زي المجنون، وانا فضلت اصوت وعيط لدرجه ان وشي كله اتعور من كتر الضرب فيا. وعيالي ساعتها من الخوف دخلوا الاوضه وقفلوا عليهم الباب، بس فضلوا يصرخوا من جوه. صرخة ولادي مع وجعي، شفت كل حاجه عدت، وشفت الايام السوداء اللي انا عشتها من بعد وفاة خلف. طلعت اجري ساعتها على المطبخ وانا مش شايفة قدامي. انا عارفة اللي عملته ده كان غلط، بس هو ده اللي حصل وقتها. جبت آلة حادة وحطيتها في رقبته، وهو فضل ماسك في زوري لحد ما وقع ومات. ساعتها فضلت اعيط بهستيريا جامدة واصوت جامد، وانا مش عارفة ايه اللي وصلت له ده، ولا ايه اللي حصل، ولا ايه اللي انا عملته ده. طلعت اجري زي المجنونة، اخدت عيالي وديتهم بيت امي من تحت، ما طلعتش، سبتهم هما يطلعوا لوحدهم، وانا مشيت ورحت على اقرب اسم شرطة، بلغت على اللي عملته وكل اللي حصل حكيته. ساعتها اخدوا مني العنوان وراحوا بيتي، لقوا فعلا الجثة واخدوها، واخدوا الآلة اللي عليها بصماتي. وبعد التحقيق والطب الشرعي اللي اكد كلامي، اتحكم عليا بالاعدام. بس اهلي والمحامي كانوا شايفين ان انا ضحية، وشايفين ان انا عملت كده غصب عني. ساعتها المحامي عمل نقد، والنقد اتقبل، وبعدها اتحكم عليا بالمؤبد. هو انا واقفة وبسمع كلمة اعدام، حسيت ساعتها ان الدنيا كلها وقفت. ما كنتش خايفة من الموت، لا، انا كنت خايفة على عيالي اللي سبتهم ورايا. بقيت بفكر في كل قرار اخدته وانا ضعيفة، وانا ما كنتش وحشة، بس صدقوني كنت تعبانة. بس تعبي ده انا عارفة ما كانش مبرر خالص، والغلط دايما له تمن. العبرة مش انك تقسي على نفسك، العبرة انك ما تخليش حد يمسك سرك ويكسر بيه ظهرك.
وحطي الكلمتين دول دايما قدامك. اي طريق سهل نهايته دايما اصعب مما تتخيلي. لو وصلتوا بقى معايا لغاية هنا في القصة، ما تنسوش تصلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام في التعليقات، وما تنسوش تحطوا اللايك وتعملوا شير للفيديو عشان العبرة غيرنا يستفيد بيها. واشوفكم على خير في قصة جديدة. باي باي.